السلام عليكم أسامة. دوزيام ايبيزود واتسو يوتيوب سابورت. رانا نهضرو على الديزاين. بون انا ديزاينر، عندي سيت ويب وكلشي. عندي سيت ويب سموه https://www.designer2.com 2 بالتي او او هكا. بون بروف بزاف بلايص علمت فيهم ديزاين، منهم كتوبه، منهم لي سيت ويب، منهم لي فورماسيون وكشي. بصح يوتيوب هي بلاصه الاولى اللي بديت فيها نتعلم ديزاين. اللي راهم بادين يتعلموا ديزاين وكشي ينجموا يلقاو بزاف كونتوني في يوتيوب اللي نجم يعاونهم باش يبداو. لي شان اللي انا مانسكري معاهم مازال لحد الان نتعلم منهم وكشي ديزاين. كاين بزاف. سي بور سا غادي نقسموهم اون 3 كاتيجوري باش تسهل علينا الحاله. الاول غادي نسموهم tool oriented يعلموك لوتي. دوزيام كاتيجوري ديزاين ثيوري. تروازيام كاتيجوري بروجيكت بيست. نبدا بالاولى tools oriented. هذا النوع تاع لي شان اللي يعلموك برك لوتي اللي غادي تخدم به، اللي هو البروغرام اللي غادي تخدم به. ما يقولولكش تنجم دير به لي بروجي ولا يخدموا لك دي بروجي ولا يعلموك لي برينسيپ تاع ديزاين. لا، يعلموك لوتي. شافي لي زوبسيون شنو صراحه تنجم تخدمهم به، هكا البوطونات شي يديروا. زعما تتعلم الانترفاس هكا اون جينيرال لي زوبسيون تاعها. بان كاع الناس اللي غادي يخدموا ديزاين غادي يخدموا بلي زوتي تاع ادوبي. الور يروحوا لاشان تاع ادوبي كرياتيف كلاود. لي كرياتور تاع ادوبي يوروا لك لي ميزاجور جدد تاع اللوجيسيال تاعهم لي بروغرام. قال شا فوالا شا درنا، ها وين درناه، ها هادي شدير نقطه الى السطر. اللي باغي يبدا ديزاين يتعلم الاولى لوتي. باسكو اللي يبدا بديزاين ثيوري كيما يعلموه في الجامعه وكشي، يبدا لهم ديزاين ثيوري لي برينسيپ دو باز وكشي، بعدين يعلموهم لوتي ولا دي فوا يتعلموا وحدهم. ما تنفعش هذيك تكون تتعلم وحدك، باسكو كي تبدا في لا ثيوري وما تنجمش توشي حتى حاجه كيما هكا تكره، ما تعرفش علاش راك تتعلم هادو لي برينسيپ دو باز وكشي. الور كي تبدا بلوتي تبدا توشي كاش حاجه هكا ما تكرهش. كرياتيف كلاود هما الاولين تنجم تبدا معاهم، يعلموك بعدا لوتي تاعهم شافع. بعد موراها عندنا فيديو كوبايلوت، غنية عن التعريف. اي واحد دخل في الموشن ديزاين يقدر يعرف فيديو كوبايلوت. اندرو كريمر عنده لو سيت تاعه فيديو كوبايلوت دوت نت. مي راح يحط لي فيديو تاعه التوتوريالز كاع راهم يحطهم في يوتيوب. جاي سيد ما يلقلكش ما تعرفاش. يعني غير روح شوف السيت تاعه غادي تتعلم افتر افكت بصفه عليك. او موراها عندنا واحد اسمه بطيب ياسين لاشين تاعه. سيد عنده ديزانيماسيون رائعه ويدير لي فيديو تاعه. ريسامون لقيتها دايره بالعربيه، هو يدير جينيرالمون اون اونغلي، قليل وين يدير بالفرونسي باسكو عايش في ماليزيا. سيد ما يديرش بزاف لي فيديو هكا، دي فوا يقعد 3 شهور ما يطلعش، بعد كي يطلع زوج في اليومين هكا ولا في السيمانه يطلع 5. وكاين كرياتيف دو جوب باي فينسن. سي جاي نشط بزاف ويلي ايبر انتيليجون وعنده بزاف لي بلوجين و سكريبت يحطهم باطل. التوتوريال تاعها كثر بزاف بصح مفيده. ماذا عندنا ذا بيست في هاد لا كاتيجوري. ذا بيست اللي ممكن تتعلم عنده ادوبي فوتوشوب. سموه تيستي توتس، تيستي توتوريال. زعما سيد صارف عراهم وقت في لا فورماسيون هذه وصارفها وحاطها في يوتيوب باطل. كاع الناس خادم كتاب فيه 200 ميجا تيشارجيه من عنده باطل. يعني كي تبدا مع لا فورماسيون تاع فوتوشوب باغ اكزومبل، عنده في ان ديزاين وعنده في اليستراتور. تاع فوتوشوب فيها 40 ايبيزود، اكثر من 40 ايبيزود مازال راه يخدم فيها ومازال راه يطلع لي فيديو. يعني اللي باغي يعلمك كاع من الانترفاس حتى وين تولي تخدم بروجي من الأ للزد وحدك. هذه لا كاتيجوري الاولى كملنا معاها اللي يسموها تول اورينتد، يعلموك لوتي. دروك دوزيام كاتيجوري اللي يسموها ديزاين ثيوري، يعني يعلموك برك الثيوري، يعلموك لي برينسيپ تاع ديزاين، يعلموك كيفاش الديزاين تاعك ماشي شباب والديزاين تاع الغاشي شباب. هنا مين تبدا تخدم بلوتي وتشوف روحك بلي تخدم دي بروجي بصح كاع ماشي شابين، تشوف روحك بلي راك محتاج تتعلم ديزاين ثيوري، معناها تروح تتعلمها وانت فرحان هكا ماغري ما يعطوش حاجه تدخل فيها، يعطوك برك لا ثيوري. هادو ما كاينش منهم بزاف في يوتيوب، مي كاين كونتوني في يوتيوب لو كان تحوس صغير. من بينهم كاين هاد لاشين اسمها ذا فيوتشر، ما يديروش توتوريالز تاع ديزاين،
قليل وين يديروا هكا توتوريال يعلموك لوتي كيفاش تخدم به، وانما يعلموك في هاد لاشين كيفاش تفكر كيما ديزاينر، كيفاش تهضر مع كليون، كيفاش تجي دير لا كونسيبسيون، كيفاش تخير لي كولور تاعك باغ اكزومبل، كيفاش دير برايسينغ، كيفاش تقيم المشروع تاعك. وكاين تاني هذه. Hello, my name is Karen Cavett and I am a graphic designer. Why hello everybody. هذه كارون فلاشن تاعها دير بزاف صوالح، هي جرافيك ديزاينر، عندها دو بلاي ليست شابين تاع اللي باغي يتعلم ديزاين ثيوري، سموهم الاولى جرافيك ديزاين والزوجه كريتيكو كلوك. في جرافيك ديزاين تعلمك لي برينسيپ تاع ديزاين، ندير لي فيديو كثار هكا، دي فوا تهضر على التوبوغرافي، دي فوا تهضر على لي كولور، دي فوا تهضر على هايراركي ستراكشر، كاع هادو صوالح. وفي كريتيكو كلوك يرسلوا لها لي ديزاين وهي تكريتيكيهم. هادو زوج لي شان اللي عندي انا مانسكري معاهم يهضروا على ديزاين ثيوري. الا كان شي واحد اخر يعرف دي شان اخرين ولا ماذا بيه يكومونتيهم تحت باش يفيد بهم الناس. بعد عندنا تروازيام كاتيجوري اللي هي بروجيكت بيست، يعطوك دي بروجي ونتا يلقلك تعاود هذوك لي بروجي باش تنجم تتعلم. الاولى كاين افتر افكت بروجيكت ود مايكي. عندنا واحد اخرى موتن موغراف، هذا ممتاز، هذا غير عندنا دي بروجي في الصميم تاع افتر افكت في العمق. سويف ديزاين ولا سيرف ديزاين ما عرفتش كيفاش ننطقها. هذا يدير تايم لابسز تاع هو خدمته، يخدم لي لوغو ولا ديزاين كيما هكا خفاف سيرتو فوتوشوب اليستراتور ويدير لهم تايم لابس. وكاين ايفن ابرامز، هذا السيد جاي ما طلعش بزاف في الفيديو، ماشي ناشط كيما الاخرين اللي حكينا عليهم، بصح النهار اللي طلع فيديو يخلعك، جو يجيب لك بروجي اللي تديه كيما راه وتحطها تخدم به. وفي التالي نهضروا على هذه اسمها سكول اوف موشن. التالية هذا ماشي يوتيوب، غادي نغشوا شويه كيما الخطره اللي فاتت، ولكن اي واحد باغي يتعلم موشن ديزاين لازم يفوت على هذا سكول اوف موشن. عنده لا سيري تاعها اللي اسمها 30 days of after effect، هي اللي عرفتها بها انا 30 days of after effect، وين شاك فيديو فيها او موان ساعه، او موان في ساعه 30 بروجي. لو كان تبعه في شهرين كل يوم ندير بروجي باغ اكزومبل، كل 3 ايام تدير لك 3 موا، لكن خطره في السيمانه تدير لك 30 سيمان، 10 شهور تقريبا باش تكمل لي بروجي اللي هو حكى عليهم. وين يحكي من الانترفاس يديك زعما من الصفر حتى وين دير كاع هذوك لي بروجي اللي حطهم مع ودي بروجي كبار زعما ماشي دي بروجي صغار، دي بروجي كبار بروفيسيونال. هذا اللي كان عندي، هادو اللي نسكري معاهم انا في يوتيوب، عشان كل يطلعوا الفيديو كيما هكا نعاود نفكر ديزاين نتعلم منهم حاجه جديده توجور. باغي نتعلموا منهم حاجه واحده اخرى. بون هادو الناس كاع جاي ماشي كاع اوتوديداكت، كاين فيهم اللي قاري في جامعه، كاين اللي قاري ديزانستيتو، صدير ناس مخلصين قارين 4 سنين ولا 5 سنين ولا اكثر ديزانستيتو، باش من بعد كيخرج يعلمك ديزاين ويحطها لك باطل في يوتيوب. يعني شايف، وما يقعدكش تخلصه ولا يوتيوب سافر يتمد شويه دراهم، بصح ما يتمدش كاع بزاف دراهم يوتيوب زعما. بصح هادو الناس ما يقارعوش دراهم تاع يوتيوب، ما يقارعوش حتى تقول لهم شكرا، نجم تقول لهم شكرا داكشي، بصح هما جوست باغيين يشاركوا باش يشاركوا، عندهم هذا البرانسيب تاع المشاركه تاع بارطاج. هذا اللي كان عندي، ممكن نتعلموا منهم غير هذه بعدا شيء حاجه كبيره ديجا. شكرا، صافي.